السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. كيف حالكم؟ طيبين؟ وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى. كثير من الشباب يقول يا أخي أنا مقصر في طاعة الله سبحانه وتعالى، أنا أعاني من الفتور، أنا عندي تهاون في الصلوات، أنا عندي ذنوب كثيرة، أنا عندي محرمات، ما أدري متى نصلح علاقتنا مع الله، عجزت أضبط علاقتي مع الله، عندي تقصير، عندي فتور في طاعة الله، الذنوب عندي كثيرة والمحرمات عندي كثيرة. أنا بسألك سؤال واحد، وبناء على هذا السؤال تستطيع أن تعرف الحل والمشكلة أيضا. السؤال هو: هل لك أصحاب من أهل الخير تمشي معهم؟ هل أنت تماشي أهل الخير ولا لا؟ هل أنت تجالس أهل الخير ولا لا؟ هل أنت تجالس الصالحين، تصاحب الصالحين ولا لا؟ هذه هي مشكلتك. يعني حتى يقول يحيى بن معاذ أظنه رحمه الله، يقول: عجبت لمن يرجو الجنة ببذر النار، يبذر بذر النار ويطلب الجنة، يماشي السيئين ويبغى يضبطها مع الله. ما تجي يا حبيبي، تبغى تكون من أهل الصلاح وتكون صالح، عليك بالصحبة الصالحة، تماشي الصالحين، تجلس معهم. هذه قضية ما هي اليوم ولا أمس، هذه قضية من 1400 سنة ذكرها الله سبحانه وتعالى في كتابه، وذكرها النبي صلى الله عليه وسلم، وتكلم عنها العلماء كثيرا. قال الله جل وعلا: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. صبر نفسك مع الصالحين، هذا معنى الآية. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. هذه قاعدة ما تستطيع أنت أن تخالفها، قاعدة ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله، من أبو بكر رضي الله عنه إلى يومنا هذا، كل رجل فهو على دين خليله وصاحبه وجليسه ومن يماشيه. فيا حبيبي، إذا أردت أن تصلحها مع الله عليك بالصالحين، اجلس مع الصالحين. أنت مشكلتك تهرب من الصالحين، تفر منهم، ما ترتاح لهم، تشمئز منهم، وتبغى تكون من الصالحين وتبغى تحل مشكلة المحرمات عندك. لا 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 لا، امشي مع الصالحين وأجبر نفسك وأكرهها وصبرها على مجالسة الصالحين والممشى معهم والجلوس والذهاب والغدو معهم، وأبشر بالخير وأبشر بالفلاح، لأن المرء على دين خليله كما قال النبي صلى الله عليه وسلم.